بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لابارتي اللي مهمه بزاف في لا بيوشيمي ميتابوليك، اللي هي لو ميتابوليزم نتاع لي ليبيد و سبيسيفيكمون لوكسيداسيون دي زاسيد غرا، لا بيتا اوكسيداسيون دي زاسيد غرا. دونك كنا شفنا ديجا في لو كور لي دوطخ ميتابوليزم بحال الميتابوليزم ديال لي غلوسيد. دونك دابا غادي نشوفو لا بيتا اوكسيداسيون دي زاسيد غرا. دونك شنو هي هاد لا بيتا اوكسيداسيون؟ La bêta-oxydation est la transformation des acides gras en acétyl-CoA qui alimente ensuite le cycle de Krebs. Il s'agit de la voie de dégradation enzymatique complète des acides gras en CO2 et H2O en présence d'oxygène. Donc la bêta-oxydation هي واحد le voie ou la principale voie métabolique de dégradation des molécules d'acide gras. Donc après من بعد ملي كتوقع لا ديغراداسيون ديال هاد لي اسيد غرا كيكونوا عندنا دي برودوي تيل كو لاسيتيل كوا اللي غادي يكمل الطريق ديالو في لو سيكل دو كريبس، وكيكونوا عندنا لا برودكسيون ديال ان ا دي اش اي اف ا دي اش 2 اللي غادي يتوكسيداو ابري تريوكسيداو في لاشين ريسبيراتوار. دونك اللي خصكم تعرفوا قبل ما نفوت ليكزيرسيس و اشاك كيسيون ان شاء الله غادي نعطيكم هكا دي نوت باش تفهموا انه ملي حنا كنعرفوا بلي لو غليكوز كيرجع كيفوت دي رياكسيون انزيماتيك وكيرجع بيروفات، وهذاك لو بيروفات سوا كيرجع اسيتيل كوا الا كان عندنا الاكسجين، دونك لا سيلو فيها الاكسجين وكيكمل الطريق ديالو في لو سيكل دو كريبس كيكمل ديك لا بوكل، او بيان الا كان عندنا ابسونس دوكسيجين كيكون عندنا دو فيرمونطاسيون، دو تيب دو فيرمونطاسيون، سوا فيرمونطاسيون لاكتيك ولا فيرمونطاسيون الكوليك. دونك بلا ما نكملوا في الديتاي اكثر، دونك هنا بالنسبه لي زاسيد غرا عندهم واحد القضيه مختلفه شويه، انهم كيترياكتيفاو، كتوقع لهم لاكتيفاسيون عاد ابري عاد كيرجع اسيتيل كوا. دونك في لي كيسيون ان شاء الله في الاجوبه غادي نوريكم كيفاش كيوقع داك الشيء باش تفهموا لو برينسيپ. دونك عندنا واحد ليكسيرسيس اللي هو كلاسيك شويه. دونك هو هذا قلنا l'acide palmitique est un acide gras saturé à 16 atomes de carbone. Après activation, il catabolisé entièrement en acétyl-CoA. Donc, شنو خصني نوطي هنا؟ خصني نوطي 16 atomes de carbone. Donc عندي un nombre pair de carbone وعندي un acide gras saturé. هاد لي دوني غادي ينفعوني ملي نجي نكالكولي لو بيلون انرجيتيك اون مول دا تي بي. دونك كيختلفوا سوا من لاسيد غرا ساتوري نومبر بير و ان بير او بيان لاسيد غرا انساتوري. صافي. دونك لا بروميير كيسيون قالنا كال اي لا فوا ميتابوليك ميس اون جو ou donner sa localisation cellulaire, la réaction d'activation de l'acide palmitique, وطلب مني le bilan énergétique وcalculer ce bilan en kilojoules par mol. Donc هادو كاع ان شاء الله غادي نجاوبوا عليهم وتفهموهم. دونك لا فوا ميتابوليك ميز اون جو، ودونك قلنا الفوا ميتابوليك في هذه الحاله هي لا بيتا اوكسيداسيون، هي لا برينسيبال فوا ميتابوليك دو ديغراداسيون نتاع لي اسيد غرا. دونك la bêta-oxydation. C'est la première question. La deuxième question, quelle donner sa localisation cellulaire. يعني فين كتكون في la matrice mitochondrielle. La troisième question, quelle écrire la réaction d'activation de l'acide palmitique. Donc غادي نوريكم كيفاش كيتاكتيفا l'acide gras en général ومن بعد نوريكم ديال l'acide palmitique باش تفهموا. دونك هذه هي لا رياكسيون داكتيفاسيون ديال لاسيد غرا اون جينيرال. دونك كنعرفوا بلا لاسيد غرا كيتكتب هكا، دونك كيكون عنده واحد لو كومبوزي كاربوكسيل و سي اش 2، وهنا كتكون ديك لاشين لونغ ديال لي كربون. دونك هذا هو لاسيد غرا باش كيتاكتيفا خصنا
اون مول دو تي بي، ضروري واحد لا تي بي مع هاد لو كوانزيم ا بلس اش 2 او كيعطينا هنا. هذا هو اللي كيتسمى لاسيل كوا. دونك هذا هو لاسيل كوا. ومع ا تي بي ما كترجعش ا دي بي، في هذه الحاله كترجع ا ام بي يعني ادينوزين مونو فوسفات. دونك كنكونسوميو اون رياليتي دو مول دا تي بي، ماشي غير ا تي بي واحد، حيت لو كنرجع ا دي بي وي، ولكن ا ام بي هي كتكون ليكيفالون ديال دو ليزون ريش اون انرجي. دونك دو ليزون ريش اون انرجي هما اللي وقعت لهم لا هيدروليزاسيون. صافي. هادشي اللي كاين بالنسبه لا رياكسيون ديال لاكتيفاسيون ديال لاسيد كرون جينيرال. بالنسبه اللي عندنا حنا في لا كيسيون ديال لاسيد بالميتيك. دونك لاسيد بالميتيك كونتين 16 كربون، دونك كيتكتب على هذا الشكل. دونك سي او اس سي اش 14 يعني 14 15 16 بلس ا تي بي بلس كوانزيم هادو كيبقاو كيما راهم. دونك اش 2 او حيت عندنا هيدروليز ديال هذا لاسيد كا. دونك شنو بالوجود ديال هذا لونزيم اسيل كوا سانتاز كترجع لنا هادي كترجع لنا هي بالميتيل كوا. دونك كيرجع سميتو، قلنا اون جينيرال هي اسيل كوا، ولكن هذا سميتو اسيد بالميتيك دونك كيولي بالميتيل كوا. دونك كيرجع على هذا الشكل. دونك هذاك السي او اش اللي كان عندنا شد هذا الكو اس والاش مع لو اش مشات اش 12. دونك بليس ان بي، دونك قلنا ا تي بي ترجع ان بي بليس بي بي اي. صافي. دونك هاد البالميتيل كوا من بعد غادي توقع له واحد كيوقع له داك لو ميتابوليزم، داك لا بيتا اوكسيداسيون. دونك كيوقعوا له تقريبا 4 رياكسيون. دونك هنايا باش نشرح مزيان. Donc la voie de la bêta-oxydation comporte 4 réactions récurrentes permettant l'oxydation du carbone bêta des acyl-CoA et la libération d'acétyl-CoA. Donc هذاك اللي عندنا بالميتيل كوا غادي يرجع اسيتيل كوا، ولكن باش يرجع كيفوت بواحد 4 ديال لي رياكسيون. يعني لا فوا دو لا بيتا اوكسيداسيون 4 ديال لي رياكسيون اللي هما لوكسيداسيون، لا هيدراتاسيون، اوكسيداسيون، التيوليز. دونك كيفوت كامل بهاد لي رياكسيون، عاد كيرجع لنا اسيتيل كوا. من بعد هذاك لاسيتيل كوا غادي يدخل لو سيكل دو كريبس ويوقع له لوكسيداسيون ديالو عادي. صافي. دونك هذا هو الجواب ديال او بيان بور بيان كومبروندر كيفاش كيتاكتيفا وكيفاش كيرجع اسيتيل كوا. دونك هاد لو بالميتيل كوا ملي باش كيف ما قلنا باش يرجع اسيتيل كوا، دونك كيفوت ب4 ديال لي رياكسيون وغادي يعطينا واحد لو نومبر ديال الاسيتيل كوا ما عارفينوش دابا، واحد لو نومبر ديال ان ا دي اش اش بلس و اف ا دي اش 2. دونك كل اسيد كراو كيكون عنده هادو مبدلين، دونك سا ديبون. صافي. دونك حنا في لا كيسيون اللي عندنا هنايا، دونك هادو غادي يعاونوني ان شاء الله باش نجاوب على لا 4 كيسيون اللي كتقول لك عطيني لو بيلون énergétique en mol d'ATP après oxydation complète d'une mol d'acide palmitique en présence d'oxygène. Alors الجواب اللي خصنا نجاوبو بهاد لا فاصون. لو نومبر دو تور d'hélice de لينين و خصنا نديتيرمينيو لو نومبر دو مول هادو اللي كيل فا ليبيري هما هادو، وهذا لو تور دو ليليس دو لينين. الوغ هو اللي عندنا هنايا. دونك ديجا راه وريتكم هادي، قلنا بلي 4 رياكسيون كتوقع البالميتيل كوا باش يرجع اسيل ولا باش كي ليبيري ديك لاسيتيل كوا. دونك كنبداو من ان اسيل كوا à un carbone et aboutir à la formation d'un acyl CoA raccourci de 2 carbones, 1 moins 2 carbones, c'est l'hélice de Lénine. Donc غنفهمكم مزيان هنايا في هاد البارتي. دونك هنا باش كنخرجوا هذا لو نومبر دو تور d'hélice de Lénine، دونك سوا كنديروا 1 moins 2 1 sur 2 moins 1 كتعطينا 7 تور، او بيان نديروا 1 moins 1. حنا شنو كنعرفوا بلي هاد لاسيد عنده 2 ايكال 16 كربون. دونك الان هي 8.
دونك غنجيو نرومبلاسيو هاد الان هنا ب 8 موان 1 كتعطينا 7. دونك 7 تور. لا ميم شوز بوغ لي زوتر كيل va libérer الان ا دي اش اش بلس. لا ميم شوز كنديرو 1 موان 1 كتعطينا 7 اف ا دي اش 2 1 موان 1 يعني 8 ناقص 1 كتعطينا 7. و لو نومبر داسيتيل كوا اللي عطانا دونك 1 سور 2 هنا كيتشونجا هنا كتولي 1 سور 2 كتكونش ديك 1 موان 1. دونك هي 16 على 2 هي 8. دونك عندنا 8 ديال لاسيتيل كوا. من بعد غادي نقول بلي لاسيتيل كوا rejoint لو سيكل دو كريبس برودوي 12 ATP. دونك لوكسيداسيون ديال لاسيتيل كوا في لو سيكل دو كريبس كيف ما كتعرفوا كيعطينا 12 ATP. يعني كيعطينا 3 ان دي اش 2 واحد اف دي اش 2 واحد ATP صافي اللي هي في التوتال الا جينا نحسبوها 12 ATP صافي. وحنا في هذه الحاله عندنا 8 اسيتيل كوا فوا 12 تعطينا 96 ATP. Les 1 ADH ou l'F ADH2 seront réoxydés dans la chaîne respiratoire et produisent donc un ADH2 كتعطينا 3 ATP. حنا عندنا 7 في 3 21 لا ميم شوز F ADH2 في جوج كتعطينا 14 ATP. لو بيلون شنو هو لو بيلون؟ هو 96 ديال هادي ديال لاسيتيل كوا بليس 21 تاع ان دي اش و اف دي اش 2 اللي هي 131. ولكن ما تنساوش باش نقصوا واحد الاي تي بي اللي استعملناه في لاكتيفاسيون ديجا. دونك هي 130 مول دا تي بي باغ مول داسيد بالميتيك. هذا هو الجواب ديالنا. ولا بغيتو تخرجوها باش تكونفيرمي ولا تخرجوها بواحد لا فورمي اللي هي اكزاكت و ستوندار باش نعاود بور لا زاسيد غرا ساتوري دو نومبر بير. دونك هي 17 ان موان 16 ان عندنا هو 8 17 في 8 ناقص 6 تعطينا لا ميم شوز صافي. نفوتو لا 5e كيسيون اللي هي calculer ce bilan kilojoule par mol. Donc le bilan énergétique هو هذا كنديرو ديك هنا ما ندخلوش ديك الاي تي بي باش اكتيفينا حيت لو بيلون انرجيتيك كامل. دونك 96 بلس 21 بلس 14 فوا موان 30.5 هذه اللي كتكون تكون ديال لوكسيداسيون. دونك هذه في لا فورميل كاينه موان 2 فوا موان 35 كيلو جول. دونك هاد دو اللي قلت لكم قبيله دونك ليكيفالون. دونك في الحقيقه راه كونسومينا 2 ا تي بي حيت ا تي بي رجعت ا ام بي. دونك كيكونوا عندنا دو ليزون ريش اون انرجي دو ليزون فوسفاتي ريش اون انرجي صافي. يبقى لابليكاسيون نيميريك تخرج لنا هنايا موان 3934.5 كيلو جول بار مو. وحتى هادي عندها واحد لا فورميل بور لي اسيد كا ساتوري دو نومبر دو كاربون بير. دونك كنديرو 17 1 موان 7 فوا موان 30 دونك غتلقاو لا ميم ولا ريزولطا بحال صافي. نتمنىو تكونوا فهمتوا هذا ليكزيرسيس وان شاء الله غادي نحاول باش ندير لكم ان دوزيام اكزيرسيس سور ان اسيد غرا insaturé plutôt de nombre de carbone impair. دونك غادي تلقاوها ان شاء الله في لا فان ديال هاد لا فيديو كليكيو عليه وغادي تلقاوها.